هذا هو المشكل اللي لقيت مع السجنه اللي كنبني ديال السمان والدجاج. ما بقى والو، بقى نهار باش غادي نفقسوا ليا الوليدات اللي في الفقاسه، وباقا السجنه ما كملاتش. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا. المهم العشرة، ركبنا الفيزاكرات باش نكملوا الباب اللي كنا باغيين نصاوبوه في الاول. المهم ركبنا هنايا، زيرنا الفيزاكرا باش هذاك العود ما يبقاش يتزعزع علينا. ها هو ركبناه دابا راه مزيان. غنركبوا الفوقاني حتى هو نفس الفيزاكرات، هادو راه كيشدوا احسن من المسمار. ها هو ركبناه هنايا كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد كنشدوا العبار ديال الباب اللي غادي نديرو باش غادي نعاودو نحلوه ونسدوه بهذه الطريقه. حتى هو درنا ليه نفس الخدمه، فيزاكرات ومسامر. هنايا ما شاتناش هذيك الساقطه، زدنا طريف ديال العود، درنا ليه واحد المسمار باش يلصق تما. من بعد ركبنا الساقطه هنايا كيف ما كتشوفوا معنا، حتى هي درنا الفيسات ديالها، راه جات ناضيه الصراحه. جنا غاده مزيان، غير العود ما عاونيش العشران جاني قليل. كيف ما كتشوفوا معايا هنا ركبنا الباب، ركبنا هنايا الشبكه، جهة غندير فيها الشبكة والجهة الاخرى اللي كتبان لكم محلولة غادي نديروا فيها العشران العود، باش هنايا هاد الشبكة هادي بقى يدخل لهم الضوء ويتنفسوا منها. كيف ما تشوفوا معايا جاتنا السجنه ناضيه. تسناو الفيديو الجاي غادي نكملوا السجنه اخر حلقة.